السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي وباش ما تمنيتو ان شاء الله على بركة الله. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم واحد الخبيزات من السمين بحبه حلاوة والنافع والجنجلان. ها نتوما معايا، عندي هنايا غادي ندير الطحين الابيض force، شوية ديال ال force وشوية ديال الدقيق ديال القمح. الدقيق على حسب كل شحال باغي يدير ديال الخبيزات. انا غادي ندير غير واحد 3 الخبيزات وغادي ندير نسمهم بحبه حلاوة والنافع. نرجع معاكم دابا. كيف ما كتشوفوا انا غربلت الطحين، درتو هنا الدقيق ديال ال force والدقيق ديال القمح. على بركة الله غادي ندير نص خميره، خميره على حسب العجينة اللي عندكم شحال، واش بغيتو تخمر دغيا ولا تخليوها على خاطرها. انا غادي نحاول ندير ما كاملش حتى النص ديال الخميره، ندير هكا نتوما صافي، كاملش النص، راه ما درتش النص كله صافي. وغادي نزيد عليهم ان شاء الله شوية ديال السكر، شي معلقه صغيرة ديال السكر. انا كندير غير بيدي باش كنعرف شحال كندير صافي. غادي نزيد عليهم ان شاء الله مليحة، ملحة وسميتو على حسب العجينة اللي عندك. وعندي هنا حبه حلاوة والنافع، هانتوما شفتوا، غندير شي معلقه صافي وغنخليها تعجن ومن بعد نرجع معاكم. ودابا كيف ما كتشوفوا العجينة هي عندي خمرات، دابا غادي نقرصها. كما تشوفوا خمرات عندي العجينة، انا كيف ما شفتوا راه منسماها بحبه حلاوة والنافع، شفتوا كيفاش كيبان صافي. ودابا غادي نقرصهم ان شاء الله بالجنجلان. هانتوما كيف ما كتشوفوا الخبيزات ما تحاولوش تكبروهم باش يجوكم خبيزات صغارات وزوينين. شوفوا قداش صافي. غادي نلولبها بحال هكا نحطها على جنب، نقرص معكم وحيده اخرى. تبغي دير غير 3 صدق خارجه مع 4 ولا 5. صافي غادي نجيب جنجلان وغادي نقرصهم بالجنجلان ونرجع معاكم. دابا كيف ما كتشوفوا ها هو الجنجلان، غادي نقرص بحال هكا ونرجع معاكم. وها نتوما كيف ما كتشوفوا، شوفوا البريصه كيفاش كتجي. غادي نديرها هنا في الطاوه، غادي ندير 3 الكريسات. شفتوها؟ نقرص معكم كريسه اخرى. راه كيجي هاد الخبيزات كيجيو لذاذ بزاف. غادي شي براد ديال اتاي وسمينه بلديه وراه ما عندك. كتجي فيهم واحد اللذة واحد النكهة ديال حبه حلاوة والنافع، وحتى ديك التقرميشه ديال الجنجلان فاش كطيب راه كتجي فيهم زوينة صافي. انا غادي نستمر بحال هكا تنكمل الكريسات اللي عندي ونرجع معاكم. وهادو هما الخبيزات ديالي ديال اليوم ان شاء الله، حتى يخمروا ونعاود نزيد نفلحهم بالموس ان شاء الله وعاد نطيبهم. وها نتوما البنات، انا كنت باغا ندير غير 3 الكريسات، خرجت في 5 تبارك الله. كنعرفش ندير شوية. ودابا هاد جوج اللي بقاو ليا ما غنديرهمش خبيزات طايرين، غنديرهم باغيطات. كتشوفوا نتوما كتقرصي بحال هكا، كتجيبي هاد النص هنا، هاد النص هنا بحال هكا، كتلصقي بحال هكايا صافي، كتحربليهم. هانتوما شوفوا كيفاش بحال هكا. وغادي نديرهم ان شاء الله حتى هما خمروا، ومن بعد نرجع معاكم باش نطيبهم. هانتوما كتبسطي العجينة بحال هكا، تسرحيه بحال هكايا. فهاد الباكيطات راه كيجيو زوينين. نتوما كتجمعي من الجناب، كتجمعي هاد القنت هنا، كتجمعي الثاني بحال هكا، تلصقي صافي وكتحربلي بحال هكا، وكتحطيه على الوجه اللي هو فيه ديك الثانية، فيه ديك الزديه صافي. وكتحاولي ما تقرصوهمش، راه فاش كيخمروا راكم كيسرحوا صافي. هانتوما صافي غنديرهم في الطاوله بحال هكا، غنخليهم ان شاء الله حتى هما حتى يخمروا ونرجع معاكم. انا كما قلت لكم راه هاد الكاغيط الا استعملتو ولقيتو باقي ما تحرقش كنعقب نستعملو ثاني صافي. وهادو هما الباكيطات ديالي ديال اليوم والخبيزات، ومن بعد يخمروا ان شاء الله ونرجع معاكم. ودابا هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما خمرات عندي العجينة، هاد الباكيطات هما خمروا والخبيزات هما خمروا صافي. دابا انا شعلت الفران يسخن، غادي نجيب واحد الموس. من بعد ما غادي يسخن ليا الفران غادي نجيب واحد الموس حرش بحال هكا، وغادي نفلح من هنا ومن هنا ومن هنا على 3 المرات، وغادي نشعل عليهم الفوق والتحت ان شاء الله. هانتوما معايا تيسخن الفران نرجع معاكم. ودابا من بعد ما سخن ليا الفران هانتوما كما كتشوفوا غادي نجيب واحد الموس كما قلت لكم حرش منشار، غادي ندير بحال هكا، غادي نحل هكا شفتوا، غادي ندير واحدة اخرى هنا، ندير واحدة اخرى هنايا، نزيد واحدة اخرى شفتوا. نحاول نهبطها حتى لتحت. صافي وغندير هذه حتى هي كيف ما درت الاولى. نكبر الفتحة. هانتوما كما تشوفوا فلحتهم كل درت فيه 4 الفلحات، ودابا غادي ندخلهم الفران ومن بعد نرجع معاكم. ودابا كما كتشوفوا ها هما الباكيطات ديالي طابو، راه كيجيو مقرمشين، ما عرفتش علاش كيبانوا في الكاميرا باهتين. هانتي راه كيجيو محمرين طيبين مقرملين، نتمنى لكم تجربوهم. ونفس كيف ما فلحت هاد الباكيطات غادي نفلح الخبيزات حتى هما، غادي نفلحهم بحال هكا، غادي نديرهم على 4 هكا. نجيب واحد فرشيطه ونتقوم ندير شي تقيبه هنا وتقيبه هنا على حساب ما يتنفخوش، باش ما يتنفخوش ليا صافي. غادي ندخلهم الفران تما كيف ما دخلت هذوك، شاعله عليهم البوطه من الفوق ومن التحت، وملي يطيبوا ان شاء الله غادي نرجع معاكم. وهادو هما الشكل النهائي ديال الخبيزات ديالي ديال اليوم. هانتوما شوفوا كيفاش كيجيو طيبين. ايوا نتمنىكم تجربوهم وتردوا عليا، راه كيجيو مقرمشين وكتجي فيهم واحد اللذة وواحد المذاق ديال حبه حلاوة والنافع. نتمنىكم تجربوهم وتردوا عليا، تبقاو على خير والسلام عليكم. ما تنساونيش من دعمكم ليا، شي like زوين وشي commentaire زوين بحالكم، فضلا منكم وليس امرا. يلا تبقاو على خير، بصحة فطوركم، السلام عليكم.